طريقة سهلة وذكية تقدر تصير صاحب متجر إلكتروني يحقق مبيعات عالية شهريا. ممكن بالبداية تقول أحتاج أستورد بضاعة وشركة شحن زائد مصاريف البضاعة ومخزن. لا، مو هاي الطريقة أبدا. اتفقنا أنه تكون سهلة وذكية. مباشرة تروح لمنصة دروب ويف، وبهاي الخطوة تكون سويت skip لشراء البضائع، شركة الشحن، المصاريف والمخزن، والأهم شراء المنتجات، وبهيك تكون تخلصت من كل هاي التكاليف. كل اللي عليك تشترك بالمنصة وتختار منتج من بين آلاف المنتجات اللي موفريها إليك وتعرضها على الصفحة مالتك بدون ما تدفع فلوس المنتجات. انت ذكي لان حتضرب عصفورين بحجر واحد. شلون؟ انت ما راح تاخذ الاف المنتجات تبيعها وبس، بمقابل اشتراكك بالمنصة حيكون عندك متجر الكتروني، website، يعني حيكون عندك موقع خاص بمتجرك ترفع عليه المنتجات. وهسه قولوا لي، اكو اسهل واذكى من هيج طريقة؟